الشخير الحالة المصاحبة لبعض أو معظم الأشخاص سواء كانوا رجال أم سيدات، وهي حالة بتسبب اضطرابات بالنوم بسبب انقطاع النفس. وللأسف يمكن الشخير كان سبب لكثير من المشاكل الزوجية، وهالشيء اللي جسدته بعض المسلسلات الاجتماعية. لنعرف أكثر عن آلية علاج هالمشكلة المزعجة للشخص وللمحيطين فيه، صار معنا الدكتور أحمد عبد الكريم مصطفى، استشاري بأمراض الأذن والأنف والحنجرة وجراحتها. أهلا وسهلا فيك دكتور. أهلا فيك دكتور. أهلا دكتور، وسهلا. بداية خلينا نحكي إنه الشخير طبيا شو هو؟ يعني احنا بنعرف صوت الشخير كل العالم بتعرفه، سيمفونية بس بنعرفها. طبيا شو هو؟ شو الأعراض المصاحبة له؟ تماما. هلا الشخير هو حالة مرضية. في ناس بتعتبره حالة اجتماعية، هو حالة مرضية. لا يعتبر مرض بحد ذاته، لكن هو عرض لمشكلة، أمراض ثانية. عرض لمشكلة غالبا بشير لعائق تنفسي أثناء النوم. تمام. صوت مزعج، خشن، تواتر، أحيانا بيكون شديد، ممكن يوصل يعني لمسافة بعيدة، ممكن يزعج المجاورين للنائم أو المشاركين له بنفس يعني غرفة النوم. هذا بيشير غالبا لمشكلة تنفسية أثناء النوم. دائما لازم ناخذه بهذا المنظور. تمام. في بعض الأشخاص بينكروا انه هن بيشخروا. صح. نحن احيانا لا، بنشوف غالبية. يعني في معطيات بالفحص السريري بتشير لوجود الشخير. فهذا موضوع هام ما لازم يتخبى. لما بيكون المريض او حتى المجاورين انه بيشوفوا انه شخص عم يشخر بشكل متواتر، لازم نعرف شو السبب ولازم يتدبر هذا الوضع. تماما. طيب دكتور، من حضرتك بفهم انه ممكن يكون الشخير مثل ما قلت حضرتك هو عارض لمرض ما، شو هي ممكن هالامراض تكون؟ مثل ما قلت لك، هو بشير بشكل اساسي لانسداد تنفسي او عائق تنفسي اثناء النوم فقط. هذا العائق ممكن يكون يعني مختلف التوضع، لكن الغالب بيكون بمستوى البلعوم الفموي، المسافة بين قاعدة اللسان والجدار الخلفي للبلعوم. شراع الحنك، الرخو واللهات الطويلة بيساهموا بزيادة الصوت. مشكلات الأنف، لما بيكون عندي انسداد أنف بأي يعني سبب أو آلية، سواء تشريحي أو التهابي أو ورمي، بيزيد العائق، وبالتالي كثير من حالات الشخير بتترافق مع تنفس غير صحي عبر الفم. تمام. دكتور، احيانا بيكون عندنا طفل صغير بالبيت بنسمعه، حتى هو على عمره بنسمعه انه عم يشخر، وحقيقه هذا الشخير اللي عم يصير عند الطفل او هذا الصوت اللي عم نسمعه هو نفسه الشخير؟ اذا لا، فممكن الاطفال انها تنصاب بشكل عام بالشخير؟ بكل تأكيد. الشخير عند الأطفال كمان غالبا بيعكس يعني مشكلة معروفة بالنسبة لجميع الأطباء، هي فرط التصنع اللمفاوي على حساب حلقة بنسميها حلقة فالداير، اللي فيها مجموعة من التجمعات اللمفاوية، اللوزتين الحنكيتين اللي هن معروفين للعالم باللوزات. في عندنا لوزات بالبلعوم الأنفي اللي معروفة بالناميات أو الناميات الغدانية. تمام. وفي عندنا لوزات موجودة بقاعدة اللسان كمان، اللوزات اللسانية. أي فرط تصنع الليمفاوي بهذا الموقع بيؤدي لانسداد تنفسي، بالتالي بيعمل شخير. والشخير بهيك حالات ما بس بيكون عرض معزول، غالبا بيرافقه يعني نوب من توقف التنفس، لذلك خطورته بتكون خطورته أكبر. تماما. طيب دكتور، هل ممكن يكون الشخير وراثي او يعتبر من الامراض الوراثيه؟ لا، هو مثل ما ذكرت لك انه هو عرض لمشكله او لمرض، فيعني ما فينا نعتبره وراثي. لكن اذا بدنا نحكي عن الوراثه انه بتعطي سمات معينه، فالشخير موجود عند اشخاص عندهم سمات معينه. بيكون مثلا عندهم رقبه قصيره، لسان ضخم، حنك ضيق او انف ضيق او فك علوي يعني غير متصنع بشكل كامل. في بعض الامراض مثل متلازمه داون، كمان هدول بيكون عندهم رخاوي شوي بال يعني شراع الحنك وعضلاته، بيكون عندهم لسان ضخم الى حد ما، وغالبا بيرافقوا يعني فرط تصنع لمفاوي. لذلك كمان هن بشكل يعني متردد انهم يعتبروا من المرضى اللي بيشخروا بشكل متكرر. تمام. طب دكتور، في حال نحن اهملنا هي الحاله، يعني اعتبرناها انه هو بيشخر هذا البني ادم، ممكن نوصل نحن لمراحل خطره؟ بكل تاكيد.
يعني ذكرت بالمقدمة أنه هذا عرض مرضي وليس يعني عرض يعني اجتماعي، مجرد أنه عرض مزعج للمجاورين. قد تنتهي الأمور بتوقف تنفس انسدادي. توقف التنفس الانسدادي هو سبب من أو بالأحرى من أهم أسباب الموت المفاجئ حتى عند البالغين. عند البالغين وعند الأطفال. تمام. الشيء الثاني ممكن يصير عندنا عند الشباب اللي عندهم شخير متكرر مع توقف تنفس، كثير بيصير عندهم مشاكل بالقلب والأوعية. عند الأطفال اللي عندهم انسداد مزمن تنفسي بيصير عندنا فرط توتر بالرئوي على مستوى الرئوي، وهذا بيأثر كمان على الجهاز الوعائي القلبي. فكل يعني إذا بدنا نحكي مشكلات القلب والأوعية، خصوصا ارتفاع التوتر الشرياني أو ارتفاع التوتر الرئوي، هنن يعني من الاضطرابات اللي لها علاقة مباشرة بالانسدادات التنفسية العلوية. تمام. طيب دكتور، هلا أنا كشخص بعاني بالشخير، إمتى لازم أروح لعند الدكتور؟ إذا كان هذا الشخير ثابت ومتردد. تمام. يعني إذا كان بالصدفة بعد نهار عمل طويل، بعد وجبة يعني دسمة الواحد نام مباشرة، عابر، قد يعني لا يشير لمشكلة هامة. لكن إذا كان متردد ومتكرر وخصوصا إذا ترافق بأعراض انسدادية تنفسية، فأكيد لازم يتابع عند الطبيب. دكتور، هل نحن بنعالجه بالأدوية أو نحتاج للجراحات المختلفة؟ نحن ما بنعالج الشخير بالأدوية، لكن بنعالج الحالات المرضية اللي بتفاقم الشخير بالأدوية. مثلا حالات التحسس الأنفي ممكن تعمل انسداد أنف وتزيد مشكلة الشخير، فبنعالجها بالمضادات الحساسية المعروفة، الأنتيهستامينز يعني العلاجات المعروفة للتحسس. بعض الحالات الإنتانية كمان عند الأطفال، مثلا الالتهابات الحادة على مستوى الجهاز اللمفاوي، لوزتين الناميات، كمان هذا بنعالجه بالصادات الحيوية أو يعني بمضادات الاحتقان بالفترة الأولى. بكثير من الأحيان إذا القصة مرتبطة بعرض حاد بيتحسن عن العلاج الدوائي. لكن الشخير المزمن يعني مرتبط بانسداد تنفسي مزمن، هذا يغلب أنه بده علاج تداخلي، والعلاج التداخلي بيختلف حسب شدة الإصابة. تمام. طيب دكتور، في كثير ناس بتروح للشغلات السهلة واللي بيقولوا لها الطب البديل أو هاي الأشياء، الأعشاب. إذا أنا عملت تبخيرات بالبيت ممكن تفيد؟ أو في عالم بتحط عفوا هي اللزقة كثير انتشرت بالفترة إذا كان انسداد الأنف موجود وهو عم يفاقم موضوع الشخير، فممكن يساعد بشكل بسيط. لكن بكل تأكيد لازم نعرف عند كل مريض بيشخر وين مستوى الانسداد، وين المشكلة بشكل أساسي، ونوجه العلاج على المشكلة بشكل يعني هدفي. تمام. ختاما معناها بظن انه العالم ما لازم تنكر هذا الموضوع سواء كان موجود او غير موجود. يعني بتذكر كان في حلقه بمسلسل فصول الاربعه، رجالا ونساء نكروا انهم بيشخروا، لازم نحلها لانه هي حقيقه مشكله صحيه مثل ما تفضل الدكتور، يا مانا عرض. بكل تاكيد. وانا بدي اضيف لك هيك معلومه صغيره، في متلازمه نحن بالطب بنسميها متلازمه بيك وايت. تمام. هاي المتلازمه بيكون الشخص فيها بدين كثير وعنده شخير شديد بيوصل لمكان طويل لكذا غرفه، وهي الشخصيه اصلا مستقاة من الادب، مستقاة من روايه لتشارلز ديكنز، فهي اخذت اسم المتلازمه يعني اللي مرتبطه بالشخير. فاكيد الشخير هو حاله اجتماعيه، لكن هو بالاساس هو حاله مرضيه وطبيه لازم يعني مواجهتها وتشخيصها وتدبيرها بالشكل الملائم ونعالجها. دكتور، شكرا كثير لك لوجودك اليوم معنا. اهلا وسهلا.